وقال سبحانه: وكان الإنسان عجولا، أي مبالغا في العجلة، يتسرع إلى طلب كل ما يقع في قلبه ويخطر بباله، ولا يتأنى، بل يبادر الأشياء ويستعجل بوقوعها. والعجل أيها الإخوة له صفات يعرف بها. قال أبو حاتم البستي رحمه الله: إن العجل يقول قبل أن يعلم، ويجيب قبل أن يفهم، ويحمد قبل أن يجرب، ويذم بعدما يحمد. والعجل تصحبه الندامة وتعتزله السلامة، وكانت العرب تسميها أم الندامات.